انا كده وصلت لاخر السطر، وبعمل منزلقة في السلسلة الثالثة من العمود البداية، وبدخل في كل عمود واعمل منزلقة بالشكل ده لغاية لما اوصل للجزء الفراغ اللي هو في النص دوت، وبعمل فيه منزلقة وبطلع بثلاث سلاسل بالشكل ده. بدخل اعمل عمود بلفة وكمان عمود بلفة عادي، بعدين بعمل 5 سلاسل، 3 4 5، وبعدين بدخل في نفس المكان واعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، وبعدين بعمل 5 سلاسل، وباجي هنا بعد العواميد بتاعتي وعن 1 2، وفي التالتة هنا بدخل اعمل غرزة حشو 3 سلسلة واسيب واحدة، اسيب عمود وادخل في التاني واعمل غرزة حشو 5 سلاسل، وباجي اخد الخيط وباخد في الركن التاني وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 5 سلاسل، وفي نفس المكان 3 عمود تاني، 2 3، 5 سلاسل، وباجي اعد عمود 2، وفي التالت باخد غرزة حشو 3 سلاسل، واسيب عمود، وفي التاني اعمل غرزة حشو 5 سلاسل، وباجي في الركن التاني واعمل ال3 عواميد بتوعي، واكرر نفس اللي عملته، وفي الادوار في الاركان التانية اكرره في كل الاركان معايا عشان اعمل الوحدة بتاعتي. هخلص كل الاركان وهرجع لكم اوريكم الشكل النهائي بالشكل ده. وصلت لاخر جزء في الركن وعملت منزلقة في العمود برضو، وطلعت ب3 سلاسل، وهاجي اشتغل فوق كل عمود عمود، وفي التالت عمود، وهبدأ اعمل في الركن بتاعي العمود، 2 عمود، 3 عمود، و3 سلسلة 3، وفي نفس المكان عمود، 2 عمود، 3 عمود. هوصل لل3 عواميد دول، وفي كل عمود هعمل عمود بالشكل ده، تاني عمود، تالت عمود بلفة. هنقابل ال5 سلاسل اللي انا اشتغلتهم، فهعمل في كل عمود، في كل سلسلة عمود بالشكل ده، في كل سلسلة عمود، هيبقى عامل 5 عواميد. بعد ما اخلص ال5 عواميد هيقابلني ال3 سلاسل، هشتغل فوق كل سلسلة عمود برضو، هعمل 3 عواميد زي ما انتوا شايفين، العمود التالت في السلسلة التالتة. بعد كده برضو هقابل 5 سلاسل، هشتغل فوق كل سلسلة عمود، يبقى قدامي 5 عواميد بالشكل ده. تمام، ده العمود الاخراني. وبعدين هقابل ال3 عواميد واشتغل فوق كل عمود عمود بالشكل ده، العمود الاخراني. وفي الركن هشتغل عمود، 2 عمود، 3 عمود في الركن بتاعي، وبعدين اخد 3 سلاسل، وفي نفس المكان اعمل 3 عمود بلفة، وهقابل برضو معايا ال3 عواميد بشتغلهم فوق كل عمود عمود. تمام، عشان يبقى في الركن كده انا اشتغلت 6، وهقابل ال5 بعد كده، وهشتغل نفس النظام اللي انا اشتغلته هنا، هشتغله في كل الاركان معايا في ال4 اركان بتوع الوحدة. تمام، اكمل انا وهتشوفوا الشكل النهائي للسطر دوت عامل ازاي. انا كده كملتها اهي واشتغلت الاخر، وهعمل دلوقتي منزلقة في ال3 سلاسل الاولانيين، اخر سلسلة منهم بشتغل منزلقة، بطلع بعد كده
بس بعمل غرزة حشو في نفس المكان، وبطلع بعد كده بخمس سلاسل، وبعد معايا في العمود الرابع بعمل غرزة حشو بالشكل ده. وبعدين بعد واحد اتنين تلاتة، وفي اول غرزة من الركن بعمل غرزة حشو، وباخد الخيط وبدخل اعمل عمود بلفة في نفس المكان، واحد اتنين تلات سلاسل، وادخل في نفس المكان اعمل عمود بلفة، وباجي هنا في العمود التالت اعمل غرزة حشو، وبعدين بطلع واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، وباجي زي ما عملت هنا في العمود الرابع بعمل هنا في العمود، بعد اربع عواميد تلاتة، وادخل في الرابع اعمل غرزة حشو. تمام. قربتها شوية عشان تلاحظوا معايا، واحد اتنين تلاتة اربعة غرزة حشو. تمام. واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، باجي هنا اعد اربعة وتلاتة، في الرابع ادخل اعمل غرزة حشو واعمل خمس سلاسل، وبعد تلاتة، وفي الرابع بعمل غرزة حشو لغاية اخر السطر زي ما احنا شايفين مع بعض دلوقتي. تمام. بكرر انا طول ما انا ماشية على السطر، باجي هنا اهي اخر ركن بيبدأ قبل الركن باتنين عمود، بعمل اخر حاجة، وبعدين بعمل تلات سلاسل، واجي في اول سلسلة في الركن بعمل غرزة حشو وعمود بلف، وبعدين تلات سلاسل، وفي نفس المكان عمود بلفة، وبعدين بسيب عمودين وادخل في التالت اعمل غرزة حشو، وابدأ اكرر شغلي وخمس سلاسل، وادخل في العمود الرابع اعمل غرزة حشو، وفي نفس المكان خمس سلاسل، في العمود الرابع بعمل غرزة حشو برضو خمس سلاسل، والعمود الرابع اعمل غرزة حشو خمس سلاسل، والعمود الرابع اعمل غرزة حشو خمس سلاسل، والعمود الرابع. بعد كده بعمل تلات سلاسل، باجي اول سلسلة في الركن بعمل غرزة حشو، وبعدين عمود بلفة، تلات سلاسل، عمود بلفة في نفس المكان، وبكرر شغلي في غرزة الحشو، وبعمل كل الأضلاع زي ما احنا متعودين بنفس الترتيب دوت. غرزة حشو اهي، خمس سلاسل برضو، وغرزة حشو في الضلع الرابع العمود الرابع خمس سلاسل، وغرزة حشو في العمود الرابع. الوحدة سهلة جدا وبتتكرر معايا في كل الأضلاع نفس الطريقة ونفس الخطوات، مفيش صعوبة فيها، وبالتدريب مع بعض هنقدر نعملها. وبنبدأ في الركن برضو بنعمل الضلع بتاعي، وبنعمل العمود والتلات سلاسل وعمود تاني في نفس المكان بالشكل ده. غرزة حشو في العمود التالت وخمس سلاسل، وبدخل في العمود الرابع اعمل غرزة حشو خمس سلاسل برضو، العمود الرابع غرزة حشو خمس سلاسل، والعمود الرابع غرزة حشو خمس سلاسل، وبيجي هنا في اخر جزء من غرزة الحشو اول غرزة حشو عملتها بعمل فيها منزلق. تمام.
بقى كده انا بدأت خلصت كل الوحدة بتاعتي، والشكل بتاعي بقى زي ما انتوا شايفين. دي وحدة البلوزة اللي انا قلتلكوا عليها في اول الفيديو، والبلوزة هتبقى سهلة جدا وسريعة وبسيطة جدا ورقيقة زي ما انتوا شايفين اهو من بعيد. ان شاء الله يكون الفيديو النهاردة عجبكم. انا هعمل لكم ان شاء الله فيديو لنص الوحدة، ازاي انا اعمل نص الوحدة عشان افضل اعمل الجزء التحتاني اللي هو بيبقى عند الوسط من تحت اللي وريتهولكوا. فان شاء الله هعمل لكم فيديو ليه عشان يبقى الفيديوهات خايفة عليكم متبقاش تقيلة وطويلة، عشان